السلام عليكم، معكم مهبوط ابا. هاد الفيديو درتو خاصة دوك الناس اللي قال لك عرفينا شكون انتي، ما كيعرفونيش، كيعرفوني باسم مهبوط ابا. واخا انا اسيه بالدوام، العمر ديالي 24 سنه، خدامه في الاطار التجاري في شركة خاصة بالاساس. من مواليد مدينة الدار البيضاء، من اصول صحراويه. المهم دابا غادي نعرفكم على الاب ديالي حسن بهلاوان. حسن بهلاوان، العمر ديالي 55 سنة، ربة بيت. stage الاخر. stage الاخراني. ربة بيت ناس الشيطان. شي هو فنان تشكيلي. من بعد غادي تعرفوا على هاد دابا ما خصكش المجال تصورينا هذا. حنا فنانة، حنا حسن عندنا نفس non قلبي على اللي والله احنا ماشي في الفن دروك. ايوا دوي على راسك، انا دويت على راسي. قلت لهم ربة بيت قبلوا عليا. المهم قبلوا لي، قال لكم ربة بيت. ربيت معذرة. المهم جات هذه شنو ما انا يقول وهذا هو، انتم عرفتونا. ومعنا واحد الصديق ديالنا ضيف جا من انزكان، بالتراس. بالتراس، عصام ابو الجويريه، هو معك. السلام عليكم ورحمة الله، كثيرين بخير. شنو نقول لك؟ عرف براسك. عرفتي بيا. هو عرف صاحبي. عصام ابو جويرية، واخا ما كاين الجويريه ياك؟ ملقب ابو جويرية. انا رسام. السن ديالك؟ دابا فاش كان نبقى نقول المواهب غيقولوا هذا عايق هذا. لا والله ما يقولوا عاد. قولوا عايق صافي. المهم وانا نقول فايق. انا رسام وكندير ال design ديال les chambres وال décoration وكندير l'animation. كي كثرتي يا وليدي، كثرتي شوية، نقص شوية. ما بغيتش نقول l'infographie ونقول شوية، الله يرضى l'impression عليك. وداك الشيء، فهمتي؟ اللهم نهبطوا شوية. المهم هادشي كامل تيديرو، السن ديالو 25 سنة. نسيت ما قلتهاش. حافظه. المهم هادشي اللي كاين، نتمنى هاد الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ولا كانت شي سؤال ولا شي حاجة راه نتسنى في les commentaires ديالكم. وعذرونا، خلينا شوية الحياة. يلا امسية مباركة، الله يعاونكم. تهلاو.